بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. عندنا الحس في الموتور هذايا نتاع كون الياس في الكهرباء نتاعو نتاع الميكاني سونس، عملت عليه فيديو وتو هو بيزيد نشرح مع الفيديو اللي بعثولي خويا الياس، باش نشرح الموضوع نتاع الحس هذايا البروي هذايا بالضبط شنو اللي يصير. الحس هذايا هو كون الموتور من اللوطة يولي فيه جو في الكوسيني نتاع الليني والكوسيني نتاع البيال، يعني الكوسيني الكبار والكوسيني الصغار. هذا بروبليم ديما موجود يتوجد في برشا كراهب في عدة سيارات، على خاطر من اولا يا اما من استعمال الزيت، يا اما من ديفو دو فابريكاسيون يعني ساعات، يا اما الموتور سي يعني مشى الكيلومتراج نتاعو اللي هو المفروض باش يمشي يعني 100 150 200 اللي هما مقدرين ليه. الحس هذا ديما تلقاه موجود في الاغلبيه في يعني كراهب ليسونس، لان في المازوت ما تسمعاش، يعني تحس موجود لكن ما تسمعاش، ما تفرقاش. اذا كان مش صناعي ما نجمش يفرق ما بين الحس نتاع المازوت وحس المحرك اللي هو حس الفيبروكام اللوطه. هذا الفيبروكام اللوطه هو بالنسبه لي يعني اللي يفهمني مليح ويعرف الميكانيك، هو فما فيبروكام اللوطه اللي هو العمود الفقري. العمود الفقري هذا فيه كان هي كات سيلندر فيها، يعني كل بياله فيها زوز كوسيني زوز اشترا، وكل بالي فيها زوز اشترا زاد اللي هما يشدوا الفيبروكان. فما تلقى الفيبروكان شادينو 5 بالي، فما فيبروكان شادينو 4 بالي، فما فيبروكان 3 بالي لونسيان حصل، واللي بيالات يعني على حسب البيالات. كل بياله فيها دو كوسيني، اذا كانت 2 سيلندر 3 سيلندر 4 سيلندر 6 سيلندر، اللي كل بياله فيها دو كوسيني. طبعا طرمبة الزيت كي تضعف او الزيت كي يقدم يموت ومولاه ما يبدوش، او طرمبة الزيت تضعف ومولاه ما فيخش بها، او تشعلوا لانبوبة الزيت احيانا وهو يعني يقول لك هي تفط ما يهمش، هو هذيك علامات نتاع اللي هو الموتور بدا يتعب. طبعا هذه اول ما يبدا من اللوطه في الفيبروكان ساعات واحيانا يبدا من فوق في الاربراكام، زاد حتى في الاربراكام ينجم يعملها. برشا ناس ما يفيقوش به الا ما تولي لانبوبة الزيت تشعل او يولي يعمل قربيه يحس. هذا ما عنده حتى دواء يا خويا الياس الا هو تغيير المحرك ولا تغيير الفيبروكام اللوطه ومعاه الكوسيني نتاعو. اذا كانت توجد ومهمش غاليين تنجم تحل الموتور، تنحي الموتور تحل الكارتير، تنحي الفيبروكان هذاك كيما اللي وريته لكم في الفيديو الاخر، نحط لكم اللين نتاعو في الفيديو هذا. تنحي الفيبروكان من اللوطه، تنحي الكوسيني نتاعو كلها، تفكهم وتبدل الفيبروكان وتبدل الكوسيني، يرجع لك موتور نورمال. ما عادش تسمع الحس نتاعو قبل ما يتمادى، لان باش يتمادى تو باش يتمادى باش يولي اذا كان دار الكوسيني في وسط البيال يولي وقتها ما عادش ينفع تغيير فيبروكان واحده، وقتها يولي تغيير الموتور كامل او ريفيزيون كامل اذا كان ممكن تعمل ريفيزيون. هذه الحاجات اللي حبيت نقول عليها للناس اللي عندها المشكله هذه، وبالاخص خويا الياس. يعني الدواء نتاعو هو تو حاليا باش يمشي بالموتور اللي يتفلق لين يموت، كانت ما وحط الموتور اخر باش تركبه، والا باش تبدل الكهرباء ولا باش تعمل حاجه، لان ما عندوش دواء. حتى لازمك تصب يعني الزيت اللي هو اثقل شويه، فتصب 10 40، لا صب 15 40، صب 20 40، صب 40 نورمال كان فما، يعني باش يقريس اكثر، يعني باش يكون رزين، لان الزيت الخفيف يولي يطلع حتى الفيبروكان ما عادش يشده، يطلع ويهبط في ساعه، يولي ما عادش يطلع للاربراكام، باش للاربراكام باش الكفيلات باش لك السيجمونات باش لك البيستون. ولهذا ما دام يصب لها زيت اللي هو يكون ارزن من اخوه، يعني في عود 10 40 15 40 او 20 40 او 40 نورمال حسب الموجود، يعني ديما ارخص زيت، لان الموتور هذا سي عليه فوتي ما عادش يتصلح. اذا كان ما لقيتش بياسات نتاعو كما قلت لك فيبروكان وكوسيني لازمك تبدلوا. ان شاء الله تكون وصلت الفكره وعرفتوا شنو هو الديفو هذايا ومناش يتكون، وان شاء الله ينفعكم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.